السلام عليكم، أنا هبة أبو الخير. كتير بتطلبوا مني في أغلب الرسايل تتبيلة مميزة للفراخ المشوية، كمان مقادير التتبيلة دي تكون لكمية كبيرة من الفراخ، واليوم هعملها ليكم بتتبيلة هتعتمدوها دايما في كل مرة هتعملوا فيها فراخ مشوية. لكن قبل ما أكمل شرح وصفتي لليوم حابة أفكركم ما تنسوش اللايك، عاوزاكم توصلوا الفيديو ده لأكبر عدد ممكن من اللايكات. كمان إذا انتوا جداد على القناة وأول مرة تشوفوها انزلوا حالا تحت الفيديو اضغطوا على زر اشتراك أو سبسكرايب، وما تنسوش تفعيل جرس التنبيه هيوصل ليكم إشعارات بوصفاتي الجديدة. عندي هنا 4 فرخات وزن كيلو وربع، غسلتهم كويس وصفيتهم من المية. الفراخ يفضل جدا تكون مبردة وليست مجمدة، يعني تكون طازة دبح اليوم، بتفرق جدا جدا في الطعم. هاخد الفرخة اقلبها بالشكل ده واشيل منها سلسلة الظهر او العمود الفقري، لان دي اكتر منطقة بتسبب ريحة زفارة. ودي سلسلة الظهر اللي شلتها هرميها خالص. كمان هعمل فتحة بسيطة كده بالسكينة علشان اقدر افتح الصدر بالشكل ده، بعدين اقلبها واخلي دبابيس الفراخ مواجهة لبعضها بالشكل ده، يعني الوركين مقلوبين قصاد بعض كده. وهكمل بقى بنفس الطريقة مع باقي كمية الفراخ. هشيل السلسلة بالطريقة دي وهعمل فتحة بسيطة في الجزء ده، هتسهل عليا فتح صدر الفرخة. وطبعا هقلب الدبابيس قصاد بعضها كده. وملحوظة مهمة جدا جدا، إذا هتشووها على الفحم غطوا الفرخة بكيس بلاستيك وكسروا عظمها بمدق البفتيك علشان تسويتها تكون أسرع. نحضر بقى أحلى تتبيلة للفراخ المشوية. كمية التتبيلة دي ل4 فرخات وزن كيلو وربع، كمان تكفي ل5 أو 6 فرخات إذا عاملين عزومة. إذا هتتبلوا فرخة واحدة فاقسموا المقادير دي على 3. هجيب الخلاط بتاعي أو الكبة أيهما متوفر عندكم، هضيف 3 حبات من الطماطم وعليهم بصلتين حجم متوسط، كمان هضيف راسين توم تقريبا 20 فص توم، وعليهم هضيف ربع كوباية من عصير الليمون، كمان هضيف علبة زبادي علشان بتخلي الفراخ طرية جدا. عليهم كمان هضيف فلفل شطة اختياري طبعا بيدي نكهة حلوة جدا، وعليهم كمان هضيف معلقة كبيرة من العسل، وكمان معلقتين وسط من صلصة الطماطم، كمان هضيف ربع كوباية من زيت الزيتون أو الزيت العادي حسب رغبتكم يعني، وكمان هضيف 3 معالق كبيرة من الويسترشاير صوص، و3 معالق كبيرة من الصويا صوص، استخدمت صويا صوص لايت، كمان عليهم هضيف 4 معالق كبيرة من الخل. أما عن البهارات البودرة فهضيف معلقة صغيرة من الكمون، الفلفل الأسود، البابريكا، الكزبرة الجافة، البصل البودرة والقرفة. كمان ضفت معلقة كبيرة ونص من الملح ونص معلقة صغيرة كركم، بيدي لون حلو جدا للفراخ. هضيفهم بقى على باقي المكونات في الخلاط، واخد بقى الخلطة العظيمة دي اخفقها كويس جدا لحد ما تنعم قوي معايا. ده قوام التتبيلة، بقت ناعمة جدا زي الصوص كده. جبت صينية كبيرة وزعت فيها الفراخ بتاعتي بالشكل ده، وهصفي عليها التتبيلة علشان لو فيها أي حاجة متفرمتش قوي. هبدأ بقى أوزع التتبيلة كويس على الفراخ وأدخلها بإيدي كده تحت الجلد، وطبعا أنا بفضل أحافظ جدا على شكل جلد الفراخ من بره علشان الشكل النهائي للفرخة. كده وزعت التتبيلة كويس على ال4 فرخات. هغطيهم بقى واسيبهم يتشربوا من التتبيلة لمدة ليلة كاملة. جبت صينية كبيرة غلفتها بورق فويل وعليها ورقة زبدة علشان ما نتعبش قوي في تنظيف الصينية. هاخد الفراخ من التتبيلة وارصهم كده جنب بعض بحيث دبابيس الفراخ تبقى مقلوبة قصاد بعضها، وعليهم هصفي بواقي التتبيلة. وعلى فكرة التتبيلة دي بتكون خطيرة جدا جدا للشوي على الفحم.
وبعد ما خلصت رص الفراخ بتاعتي هغطيهم بورقة زبدة وعليها ورقة فويل وهقفل بإحكام. هدخل الصينية دي فرن ساخن كويس جدا على حرارة 250 رف أسفل لمدة نص ساعة. بعدين هرفعها رف أوسط وهدي الحرارة ل180 لمدة ساعة. بعد ساعة ونص شلت ورق الزبدة وورق الفويل، وهجيب شوية زيت زيتون أدهن بيهم وش الفراخ بالشكل ده. كمان أنا بحب جدا أسقسق الفراخ بالصوص اللي تحتها. تشيله كده بالمعلقة وتحطه على الفراخ من فوق علشان ما تبقاش ناشفة، عاوزينها جوسي كده ولذيذة. هرفع الفراخ رف أوسط وافتح عليها الشواية تتحمر وتاخد اللون المطلوب. ما تحرقوش وش الفراخ قوي يا جماعة، ده أحلى لون ليها. أنا قدمتها على صينية مفروشة بكزبرة وبقدونس وعليهم شرايح بصل بالسماق. قولوا ما شاء الله، واخدة لون مظبوط جدا. وصفة خطيرة جدا، تقريبا دي أحلى تتبيلة هتجربوها للفراخ المشوية وهتعتمدوها دايما في وصفاتكم. الفراخ دايبة وطرية ومش ناشفة إطلاقا، كمان شاربة تتبيلة حلوة جدا. الحاجة من إيديكم في البيت أحلى بكتير جدا من الجاهز. كمان عملت ليكم كمية كبيرة علشان في أغلب الرسايل بتطلبوا مني كميات للعزومات. طبعا مقادير التتبيلة دي تكفي ل5 أو 6 فرخات كمان. أهم حاجة تعملوا التكات وكل الطرق اللي قلتلكوا عليها في الوصفة دي، والوصفة هتطلع معاكم أحلى من كده بكتير. وبكده تكون وصفتنا لليوم خلصت. أتمنى من كل قلبي إنها تكون عجبتكم. المقادير هسيبها ليكم في صندوق الوصف تحت الفيديو، وهيظهر على الشاشة دلوقتي 4 كومنتات اخترتهم عشوائي. وإذا حابين اسمكم يظهر معايا الفيديو الجاي، كل اللي عليكم تعملوه إنكم تعملوا لايك للفيديو ده وتسيبولي كومنت برأيكم تحت الفيديو. كمان إذا انتوا جداد على القناة وأول مرة تشوفوها، انزلوا حالا تحت الفيديو اضغطوا على زر اشتراك أو سبسكرايب، وما تنسوش تفعيل جرس التنبيه، هيوصل ليكم إشعارات بوصفاتي الجديدة. أشوفكم على خير.